اهلا بيكم، ان شاء الله تكونوا بالف خير والف صحة. شفتوا الفلاليس كيف حطيتهم في بتية هكا باش لا ياكلهم قط لا شيء. هذه هي دارهم، نغطيهم في الليل بحاجة باش ما يدخلش فيهم قط ياكلهم، يكبروا وقت شوي وبعد نبدلهم. شفتوهم كيفاش ياكلوا في النخالة، يشربوا في الماء بالكركم، ومرة نعطيهم بالحلبة خاطر مازال غير شريتهم هذا ما عندهم نهار. هذاك الدجاج يكبر بالبدا. يسكتوا خلينا نتحدث. شبيكم توا؟ انتم شفتوني وانتم كثرتوا في التوعيش. هيا اسكتوا لازم الحس. هاي ما خليتونيش نتكلم، نحكي على الفلاليس البهية. هاي سمعتوا الفلاليس كيفاش تعاش السراديك؟ شوفوني ناي كثروا تعيش وكثروا. هاي اسكتوا برك اسكتوا. هاي سكر علينا بعد لا تكون مكتوبة عاد. متزيدش تخلي البيت عريانة. هذه الدار نتاعكم توا، حتى جماعة اثنين وبعد نسيبكم تدوروا عاد، خاطر مازلتوا صغار نسيبكم البر وانتو تكونوا. هاي كلوا واسكتوا برك متخرنين. راهم باهيين الفلاليس هذه، إذا تاخذوا منهم راهم يكبروا بالكدا. كان سردوك يكبر بالكدا ويسمن، والدجاجة تكبر بالكدا وتولي تبيض بالكدا، تبيض كل يوم النوعين. ويلزم تاخذوا ليهم العلفة تاع الدجاج أصلا concentré. غير أنا مازلت ما شريتش ليهم، وبعد نمشي نشري ليهم باش يكبروا فيسع. خاطر ما كلت النخالة وخبز ومتكبرهمش، يلزم العلفة نتاعها مخصوص. هاي ان شاء الله يعجبوكم فلاليسي، وما تنسوش الاعجاب والاشتراك، بارتاجونا برك العباد الاخرى خلي يشوفونا. هاي والسلام عليكم.